السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا عصير الخوخ طبيعي بدون مواد حافظة، منعش ولذيذ. خليكم مع المقادير والطريقة. اذا المكونات بسيطة ومتوفره. كنحتاجو جزرتين وبرتقاله حامضه ونصف كيلو من الخوخ. اول حاجة كنقيو خيزو نقشروه، من بعد كنقشرو البرتقاله وكنزولو لها العظوم ديالها، والجزر كنقطعوه من بعد ما كنقيوه بهذا الشكل هذا قطع صغيرة مربعات. نفس الشيء الحامضه اولا الليمونه الحامضه غادي حتى نقشروها ونزولو ليها العظومه ديالها من الداخل. كنحاولوا نزولوا ديك القشرة البيضاء وحتى هي كنقطعوها بشكل دائري. اما الخوخ فكنحتفظوا بالقشره ديالته، كنكتفيو بازالة داك العظم اللي كيكون داخل. من بعد كنضيفو نصف لتر من الماء وكمية من السكر سنيده. اللي بغى يضيف 8 ملاعق دقه واحدة، اللي بغى يضيف نصف الكمية والنصف الاخر حتى تيشوف حسب الذوق. المهم هنا انا ضفت 5 المعالق ديال السكر سنيده مع نصف لتر من الماء، وغنوضع الكل في طنجره الضغط مده 20 دقيقة. من بعد كنطفي على الطنجره وكنخلي الخليط ديالي يبرد مزيان وكندوز باش نطحنو. هنا من بعد الخليط مدفى كنجيب نصف لتر ماء بارد وكنديروه في الخلاط الكهربائي عاد، وكنوضع عليه الخليط من بعد ما دفى. من الاحسن تخليوه يبرد، انا هنا ما خليتوش يبرد مزيان، داكشي علاش درت الماء بارد في الغراف ديال في الخلاط الكهربائي. من بعد غادي نوضع المكونات كاملة وغادي نطحنها مزيان. من بعد ما طحنت العصير ديالي غادي نديرو في هذا الاناء هذا ونزيد ليه الا بغينا نزيدو شوية الماء، يعني اللي ما بغاش يكون خاطر بزاف انا كنخليه هكا. هاد الكمية هذه تقريبا كتعطي 2 لتر، يعني قرعه ديال اطرونس ونص لتر تقريبا. ممكن تزيدوا السكر حسب الذوق، ممكن تزيدوا الماء اللي بغاة ما يكونش خاطر بزاف. يعني انا هنا زدت شوية ديال الماء، يعني درت لتر وشوية تقريبا لتر وربع اولا لتر ونصف، لتر ونصف ديال الماء. المهم كنزيدوا الماء على حسب الذوق وكذلك السكر سنيده حسب الذوق. ومن بعد كنحاولوا نعبئوه في قنينات ونديروه في الثلاجة يبرد، وكيتستهلك من بعد ما يبرد مزيان. صح.